راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي صحة جيده. نهار جديد، وصفه جديدة مع اختكم ناديه، cuisine ناديه simple facile. جيتكم اليوم في حلوة رائعة راقية واللي هي المخبز. alors اليوم غادي ان شاء الله نديرو مخبز يذوب ذوبان، معسل تال القلب، glaçage طري، هو يقعد طري ويقعد معسل، ما ينشفلكش، مع كل اسرار نجاحه. قبل ما نبداو، الصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى عليه الف صلاة والسلام. alors البنات، انا ديت هنايا، بديت déjà حطيت هنايا الكوكاو. انا كما كنتم تشوفوا غادي نديره بالقشره تاعه. كان عندي واحد ماشي كيما نقولوا كوكاو حب كامل مقشر ما فيش la peau، حمصته غير شويه، OK، خليته شوية ابيض وطحنته وخلطته مع اللي عندي انا. دوك نوريكم انا كان عندي باش خدمت به. كان عندي هذا ça y est تاع اوريغال، هذا déjà مطحون واجد وبالقشره تاعه. قلت معليش، لا من عندي ما نروحش نشريو كاع، نخدم بهذا اللي عندي. donc درت انايا ثلاثة تاع الزلايف، ثلاثة عبار كيما نقولوا، درتهم بهذا ال bol، زلافه كبيرة كيما هذه هي اللي خدمت بها. صح، خدمت بزلافه كيما هكاك. شوفوا يدي، انتي عبري باش تبغي، l'essentiel العبر نفسه اللي غادي تخدمي به المقادير. donc ديت ثلاثة تاع العبار، 3 mesures نتاع الكوكاو الشولي، يكون مطحون رقيق، غبرة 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 تماما غبره، ما يليقش يكون concassé ولا شوية خشين. alors ثلاث عبار تاع كوكاو، انتي تبغي اللوز عوضي ديري ثلاث عبار تاع اللوز، نفس الوصفة بدلي les ingrédients. درت سكر حرش، sucre cristallisé عادي، سكر حبيبات، غادي ندير النص تاعها تاع ال bol. غادي نسم هنا بودره الليمون باش نعزز الذوق، ومبشور حبتين ليمون كبار. ça y est، نعرفوا باللي زينة الذوق في المخبز تاعنا هو الليمون، هو اللي يعطي بنه رائعة. غادي هادو نخلطهم كيما هكا. voilà الريحة ما شاء الله. هذاك الليم قلت لكم انا عندي ختان، حفل ختان، donc قلت ندير مخبز. voilà ختان ماشي عندي انا، ça y est خدت نوفه الحال، ختان عند جارتي ان شاء الله. donc غادي نديرها انا نخبز. voilà غادي ندي واحد الكمية نتاع noix de coco. voilà شوفوا noix de coco، ديروا هذاك ال noix de coco رقيق رقيق رقيق، داك اللي يجي مزيت رقيق تماما، ما ديروش هذاك اللي كيلفت مرابي داك الخشين، هذاك ينشف في الكاطو ويقعد باين فيه في المخبز، يخسر كاع le charme تاع الكاطو، مش هذاك التعسيله هذيك ça gâche، يخسر كلشي. donc انا كان عندي هذاك الخشين صراحة وحكمته وطحنته شحال من خطره. voilà طحنته شحال من خطره في الرحى، donc في ال robot. donc انتي تنجمي سوا كيما هاك وتعاودي تفوتيه في الروبو تطحنيه مع ال noix de coco، تعاودي تطحنيه كلشي، تخدمي هذاك السكر كيما نقولوا، سوا تخليه كيما هاك. الشواله انا دروك راه الليل غادي نخدمه ونخليه يبات. voilà درت قد، شوفوا قد 4 ملاعق هكاك تاع noix de coco رقيق، وين عاد 3 ملاعق هادو نجمي ديري حتى 4 ملاعق. voilà غادي نخلطهم. راني درت معكم déjà وصفه مخبز ثاني رائعة بها بال glaçage، غير بغيت نعاود معكم تشوفوا. درتها معكم ça fait 2 ans من بديت القناة، في العيد راني عاقلة درت معكم المخبز. voilà دروك هنا غادي نبدو نديرو البيض. كيفاش نديرو البيض؟ bon les filles، هنايا دينا حنايا 5 صفار بيض وزوج كاملين، هذه كبداية. ديري في بالك سيدتي باللي صفار البيض هو اللي يعطي ديك التعسيله والطراوه للمخبز تاعك. voilà ديت كيما هكا، غادي نخلطوهم حنايا في bol باش يحي عليا la peau، la coque تاع l'œuf حيتها. voilà كيما هكا غادي نزيد حبه كاملة انايا. صافي راني دايرة 5 صفار، 3 كاملين، نخلطوهم باه يتفكوا هنايا كيما نقولوا، ينحلوا هنايا، ماشي كي نحطوهم جهة فيها هذاك ال blanc قاعد جهة كيما هكا. نقولوا نعاود ال jaune d'œuf هو اللي يعطيك الطراوه والتعسيله. voilà كي تخلط bien غادي نبداو نضيفو. ورانا déjà درنا الوصفه، وقلت لكم باللي سر نجاحه والتعسيله تاعه هي من تعجني غاية la pâte تاعك. Alors هنايا الشيرات وتشوفوا عندي كمية كبيره، غادي نبدا voilà كيما هاك، ونبدا ندير هاد الطريقه. ça y est، لازم نحكوا هذاك البيض bien في هذاك الكوكاو. Voilà، بعد غادي نبداو نزيدو غير بشويه. كي تزيدي deux jaunes تزيدي وحده كامله، كي تزيدي deux jaunes تزيدي وحده كامله. Toujours الصفار البيض يكون اكثر من البياض، OK، الصفار يكون اكثر من البياض. Donc غادي نلموها، نديروها في un sachet ونخلوها تبات حتى الغدوه. وانتي الا خدمتيها الصباح بكري عندك 6 سوايع، 7 حتى ل8 زعما ومليحه تخليها، ومن بعد نبدو نخدموها ان شاء الله. نتلاقاو غدوه بنات. Voilà، رانا le lendemain، الغدوه من داك. العجينة تاعي هايلة، قلت لكم خدمتها في الليل وخليتها باش ترتاح. شوفوا راهي قاعدة طرية ما شاء الله، معسله، تعسلت علامه، on dirait الغرس، on dirait la pâte تاع التمر. دروك غادي نبدو الخدمة ان شاء الله. انا je sais pas encore، j'ai pas encore choisi، ما خيرتش مازال ما بين هذا وال ovale. Je ne sais pas، je pense que je vais prendre le rond. ندو une quantité، هو يجي تعرفوا باللي المخبز يبغي يجي عالي، من يكون عالي هذا ثاني تجيه يعاون غاية في ديك يعطي ديك التعسيله ويقعد طري. Voilà، غادي نخدمه كيما هكاك. غادي ندير un sachet، غادي je roule غير شويه، غادي نغولي غير شوية، وغادي نخلي السمك عالي، ما نديرهش مهود. انا يقتلني كيجي عالي هكاك شباب داك le charme تاعه. Bon، غادي نديره niveau 1. Voilà، شوفوا السمك، شفتوا. دروك غادي نبدا بهذا ونشوف. Oui، peut-être je vais faire هذا باش يجوني بزاف حبات. شوفوا غادي نبدا باه يجيني bombé، انايا ندير هكاك ال sachet هكا، غادي غير نحدد الحبات كيما هاك، بعد نقطع. Voilà، نبوجي هكاك شوية هكا. Voilà، دروك نقلع البلاستيك ونقطع carrément. Voilà، شوفوا السمك تاعه، اوبا ماشي بان غاية. Voilà، شفتوا السمك هكا كيجي عالي وشباب. OK، كما نقطعهم. الفرن راني شعلته على درجه حرارة 180. طيبي، تخلي الفرن تاعك يسخن، طيبيهم لمدة 10 دقائق. C'est-à-dire دروك الكوكاو ما فيه ما يطيب، مش يطيب فيه هذا حده البيض هذاك ينشف، غير ينشف برك 10 minutes. الا كنتي محمية الفرن بزاف قل من 10 minutes. Bon حبوباتي، هنايا الكاطو تاعنا حنا راه يطيب. انا قطع لي 54 حبه، داك الحساب اللي درته جاني 54 حبه. C'est-à-dire الحساب à peu près بالغرام درت واحد الكيلو 300 غرام فوقها، كيلو ورطل تاع كوكاو. OK، donc قطع لي 54 حبه، انا عليتهم. Donc نتيا الا كانت ديريهم قل من هكاك 5، c'est normal غادي يقطع لك اكثر، mais ما يجيش شباب ومعسل. Donc انا الكاطو تاعي طاب، خليته يبرد. غادي ندي دروك نصنع شربات اللي غادي يزيدوا في التعسيله تاعها. غادي ندي، انا عبرت غير بهذا، تنجمي تخدمي بالكاس معمر سكر، هذا الفنجان هكاك تنجمي ديري بكاس. وغادي ندير له الماء. Voilà، هذا الكاس الاول. والزوج. غادي نخليهم يغلو، غادي ندير له شريحة تاع ليمون وغادي نخليه يغلي très très bien، يغلي غاية شغل يتعسل غير شوية ماشي بزاف، هو ça reste sirop. غادي نخليه يغلي غاية باش من بعد دوك الحبات باردين والشربات هذه ال sirop هذا حامي، غادي نغطسو بالخف، نغمسو الحبات تاع الكاطو من يكونوا باردين وبالخف نغمسوهم ونوخروهم باش هذا يزيد في التعسيله نتاع الكاطو تاعنا. هنا الشيرات انا الحلوة تاعي طابت، شوفوا كي يقعد الكاطو تاعنا غير ينشف من البيض، شوفوا les côtés يقعد هكاك طري، ما توشوش هو حامي حتى يبرد. انا وجدت هذاك ال sirop تاعي، الكاطو راه بارد، حنا نديرو ال sirop حامي. voilà وغادي نبدو نخدمو. يا الله voilà غادي ندي الحبات انايا نغمسهم كيما هاك، OK، ونخرجهم. voilà تشوفوهم حامين، نديهم في fourchette ونقلعهم يقطروا هنايا يشربوا شوية. حنا ما بيناش يدخل لهم كاع هذاك ال sirop كاع يشربوا بزاف هنا، زعما نقولوا ديري bol كبير وتخليهم فيه، non غير كيما هكاك يكفي. déjà هذا راه حامي غادي يدخل للداخل في الحبة تاع ال gâteau. voilà الزينات حنا خلينا الكاطو تاعنا ينشف. دروك غادي نروحوا لتحضير الطليه ولا ال glaçage. غادي ندي انايا غادي نعبر بهذا الفنجان الصغير، انت عبري باش تبغي وعلى حسب الكمية اللي عندك. OK انا غادي ندير عبر، خدمي بالعبرتيه بال mesure نتاع حليب بنفس الكاس. غادي ندير عبر نتاع زيت وندير عبر نتاع مازهر. voilà هاد العناصر اللي غادي نخلطهم باه يندمجوا. غادي نزيد ملون غذائي ابيض، parce que انايا اليوم غادي نخدمه ابيض ال glaçage، ما غاديش نلونه. نتيا soit تلونيه soit ما تلونيهش، لازمك تخدميه ديري au moins comme base الملون الابيض. voilà درت ملعقة قهوة تاع ملون ابيض. خلط بين دامج كل شيء، وغادي نبداو نزيدو السكر sucre glace. صح ال sucre glace غادي كي نخدموه غادي نخدموه باليد، OK، باش ترطبيه déjà. voilà ليمون وجدته عصير ليمون، انا غادي ندير هذه الكمية ونشوفوا. انا نبغي يكون حاضر غاية الحموضيه هذيك تاع الليمون l'acidité، نبغيها تكون حاضره. je sais pas راه يبان لي هذا شوية قليل، الكمية هذه بانت لي انا شوية قليله على حساب 54 pièces. Bon on verra، انا ندير ومن بعد كاش حاجة غادي نزيد. D'accord دروك نصيرو، غادي نفوتها دابا ما يخليش les grumeaux. صراحة نديره يقعد شهر يقعد طري، يا لو كان شهر يقعد طري، وانا كاطو ما يقعدش شهر jamais. Mais bon زعما بالمعنى تخليه شهر ويقعد طري ما شاء الله. شفتوا ال colorant blanc اللي نزيدو il ajoute un plus، يزيد يبيض ال glaçage تاعك. شفتوا donc même كي تبغي ديري coloration par exemple ديريه rose ولا نتي ولا couleur باغي ديريها، حتى ديري هاد la base البيضاء عادك ت ajouter ال colorant تاعك. شفتوا كيما هكا. Voilà انا درتها في الكوبات، غادي نفرغ عليها كيما هاك. شفتوا ثقيلة، بصح تجي شابه. عندك هاد الفقاعات des cure-dents ياك تاع الاسنان، تقبيهم وغطيهم هكاك، سقميهم مادام ال glaçage تاعك طري. OK، باه تجي ديري خدمة lisse، خدمة شابه. Voilà، انا غادي ن décorer بهذوك les pastilles تاع transfert، chocolat transfert. خدمت transfert، دوك نوريه لكم. عندي هذا ال transfert، درت له شوكولاتة بيضاء وخدمته كيما هكاك، وجدته قبل ما نوجد ال gâteau. Voilà كيما هاك. Donc غادي ندير حبه فوق مادام هكا مشمخ، غادي نحط عليه انايا الحبة نتاع الشوكولا هذيك تاع ال transfert كيما هكاك. انا j'ai pas besoin ندير له ال brillant في هذه الحالة، parce que ما غاديش ن décorer ه، ما غاديش ندير له décoration من الفوق اللي غادي نصنعها ولا. Donc الحبة تاع الشوكولا هذيك دات كاع l'espace الفوق، كاع ندير له un brillant ولا غادي نديره له في les côtés. OK، غادي نخليهم انا نكمل ونخليهم ينشفوا ونتلاقوا في صحن التقديم. Voilà خواتاتي، مخبز تاعنا حنايا راه جاهز. Voilà خليته نشف، ما خليتهش برد بزاف كيما نقولوا، ما خليتهش جمدت بزاف في ال glaçage. نتوما خلوه كيما نقولوا دير له glaçage اليوم، خليه حتى الغدوه من داك عادك تلميه. انايا بغيت نكمل لكم la vidéo. Voilà شوفوا السمكة تاعه كيما هكاك. غادي نقطع معاكم حبه، سمحوا لي. Voilà parce que راكم غادي تشوفوا الشوكولا هذيك غادي تتهرس، ما غاديش نحمي السكين. OK غادي نقطع مباشرة. Je vais essayer بالك hop. Voilà ها هي، شوفوا كي معسله من داخل، شفتوا التعسيله من داخل ما شاء الله، شفتوا التعسيله، شفتوا من داخل معسل، يا سلام يا سلام. شوف شفتوا يعني رائع رائع رائع. قلت لكم انا مازال ما شفتش غاية. قلت نكمل la vidéo باه نوريكم شكاين، وهذه هي. Donc voilà الشيلات، ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تكون نالت اعجابكم. البنات ما تنسوش الدعم، like اللي تفوت منا قبل ما تشوفي الفيديو ديري like باه ما تنسيهاليش. تفرجوا شوية من la vidéo، شوفوا شوية منها باش تطلع المشاهدة. Partagez si c'est possible باش تعاونوني. القناة راهي شوية ميته، كاع الخدمة اللي نخدمها ما رانيش نلقى فعلا الدعم اللي نستاهله كيما نقولوا. غادي نكون صريحه معكم، مانيش نلقى الدعم اللي نستاهله. Les vues presque ما كاش بزاف مشاهدات، والو والو والو. دعموني البنات، نسحق دعمكم باه القناة تنجح. تساندوني. لكم شكرا كاع اللي مسانديني، كاع اللي واقفين معايا، كاع اللي فوت منا ودير commentaire. قبولاتي لكم، شكرا لكم. الى الملتقى. Cuisine ناديه simple facile، دمتم في رعاية الرحمن، مع السلامة.